شو خونا، هذيك خونا الغالي راه قويميجه، هذيك الدراري اللي غادي قويميجه، هذيك مثلي، المهم مثلي جنسي، فهمتي حلول. المهم جا ريح حدايا هنايا حدا الكرسي، الكرسي القدامي لهيه راهو خاوي. عرفت انا شي plan ماشي حتى اللي هاد الكرسي القدامي شكون يريح فيه دابا؟ كيريحوا فيه دابا اللي بغى يبقى يحنزز فوق، يبقى يشوف هو اللي يريح قدامه. المهم ريح حدايا هنا، الكرسي القدامي خاوي. انا عرفت شي plan ماشي حتى اللي هاد خونا ريح حدايا، جاتني عجيبة، هاد خونا باغي يجمع معايا، باغي يشري معايا المعرفة. ريح mucho frío، كاين البرد بزاف هادي من هنا. قلت لي تا انا بديت كندوي معاه، عاد شوية بدا داوي معايا طا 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 من هنا ويدخل لي في داكشي ديال السيكس واللعيبات والدم. قال لي كتشرب؟ قلت لي لا ما كنشرب، خاطيني الشراب. قلت لي والو ما كنحكش الشراب انا. بعد شوية بدا داخل معايا السيكس، زعما هذيك اللعيبة بغى يدخل معايا السيكس زعما باش انا نسخن، فهمتي كدا دار معاك الجنس داكشي باش انا زعما نسخن من الداخل. المهم بدا داو معايا طاطات من هنا، الدريات العيبات من هنا، شي كان واحد درنا هذيك من هنا. ايوا خونا في القداوي باش بغى يدخلني في الدخلة، اش قال لي؟ قال لي انا اول البارح 3 ايام، قال لي شفت انا واحد جوج مورو كي نزلوا على واحد خيطان، دري جوج دراري مغاربة كينزلوا على واحد مغربي، وراه بصح هذا راه بزاف ديال المغاربة هنا كينزلوا على الخياطنه دراري، والله العالي العظيم كنقول لكم صعب، خلينا صعب عادي متى كينزلوا على بنادم. راه هادشي علاش ما كنبغيش نجمع ديما مع هاد العريب باش هاد الزبل هذا. اكثر كنجمع مع الكازاو، علاش كنقلب على الدراري كازاو، كازاو بعدا كاين كازاو original ما يضربش ما يضربش مثلي، نقول لكم اللي كاين، فهمتي؟ يقدر يدفل عليه، يقدر يضرب، يقدر مع شنو يوصل معاه، ولكن impossible يوصل معاه. هادشي ماشي بحال هاد القوم هذا ديمو كتلقاه عنده في راسو عند ديمو، فهمتي؟ هذيك اللعيبة ديال حجرو في دماغو، فهمتيني؟ صافي باغي ينزل على هذاك بحال شي عتروس، عتيرس وصافي. خلينا مابقاش نقول لي من عريبيت، خلينا نقول لي من عتيرس. والله العلي العظيم حتى كينزلوا هنا المغاربة، والله حتى كينزلوا على الدراري بالرب العلي العظيم. ولا خا يقول لك انا راجل، باش راجل اصاحبي تنازل على واحد وتكون نزلتي على وحده، هي راه بجوجهم كارثة كارثة، ولكن باش تنزل على واحد راك اكثر من داك الكارثة اللي كتنزل على وحده. والله صح باش نقول لك من الواقع اللي كاين. وبصح هادي راه كنت انا في الخدمة، انا كنت خدام واحد الخيطانو، وجا عندي واحد الخيطانو قال لي فلان راه بغاك دير لي دير لي، قلت لي primo انت ما تضحكش معايا بهاد الضحك هذا. قال لي كي؟ قلت لي شوف ما تضحكش معايا هاد الضحك، قلت لي انا كنحترمك كنقدرك، قلت لي تضحك معايا الضحك غنحبس هاد الخدمة، مابقاش نخدم، ما تبقاش تجي عندي تهضر معايا في هاد المواضيع. نقول قلت لي هذاك انا حياتي، قلت لي ما نحملش شي واحد مثلي ما عنديش معاه. قال لي لا شحال من مغاربة كيديروا معاه، قلت لي لا non importante، لا ما يهمنيش داكشي، ما يهمنيش انا شنو كيديروا معاهم الاخرين، حيت عارفهم منافقين، فهمتي؟ في الاخر كيقول لك حنا مسلمين، باش مسلمين؟ عاطيها الشراب وعاطيها تنزل على المثليين، كيقول لك يلا نزل عليك تكون، فهمتي؟ واحد اللقطة كتشعل فيه هو الدودة من الاخر، تشعل فيه الدودة كيطيح، كيشي عند مغربي كيشي كينزل عليه بالرجوله، والله العظيم ابدا نطلق عليكم الرجولة وانا راجل وهادي، والله مخير فيهم كينزل على القاوري، كينزل ماشي قاوري، كينزل على القاوري، والله حتى كينزل على القاوري بالرب. والله خلي عندك يقول لك انا راجل ولا يحط story في الواتساب ديال الرجولة ولا الفيسبوك، كيفاش من الرجولة صاحبي؟ كتنزل على الراجل وكتنزل على المراة، كنت كتنزل على المراة هاني، كتنزل على الراجل وتنزل عاوتاني دور دور تلقى مرتك الراجل تنزل عليها. انا شحال واحدة تعرضت عليا وحده كانت خدامه معايا مرت الراجل، عيات عيال ودارت ملي شي لقطات ماشي تلي يلا والو، قربتش له والو، عاوتاني مرت الراجل ما قربتش له واخا ما عرفتش شنو دير. هادشي علاش لا نكون بوحدي، نريح بوحدي tranquille، نتعايش مع الكور بحال هكا في اللعيبة صافي. باش نريح مع واحد مورا ظهري كيقول لك انا مسلم، ضرب السربيسو وكينزل على واحد. فو والله يقول لك على الرجولة، وفي الاخر كيقول لك باغي ندابت الناس، تنازل على واحد وباغي تدابت الناس، انت كي درتي لاه؟ وانت راه ولدك وقال تنزل عليه. والله بالرب تتنزل عليه. حتى كنتي ضارب واحد نهار تولد والله تضرب حتى ولدك تا تضربو من الله. سالينا صاحبي يا ما صاحبي تفو صاحبي العرب صاحبي. وتجي في الاخر تقول لي انا راجل، انت باش راجل بالحجر. اخا هاد الوقت هادي مابقاش هاد اللعيب الحشمة اللعيب الحجر. فين كاين المشكل؟ مابقاش هاديك مشات هاديك الاصل ديال العيب. الواقع هو هذا. تا بنادم كتلقى هاد السربيسه ما حشم لا من العيالات لا مات الراجل غالي هاد الشراب. مازال في المغرب كانوا كيهزوا الشراب كيحشم ما يشربش قدام بنادم، تلا شي يشرب شي قند اخر. وكذا حنا كذا كذا كاع لك شي تكمي كتشي تكمي شي بلاصة متخبيه تخبيه ما كيشوفك لا العائلة لا الجيران لا تلا كاع. شفت شي جاركم ولا جارتكم كبيرة شي لعيبة كيبان لك جاي كتلوح الكارو في الارض ولا تطفيه ولا شي لعيبة ولا تعطيه صحابك. هاد الوقت هادي كلشي ولا باغي يبان الرجولة، كلشي باغي يبان كيكمي، كلشي باغي يبان كيشرب، كلشي باغي يبان راه كيخطط في لحمه، كلشي باغي يبان. وبنادم كتلقى تا هو ضارب الميطاسيون، ما ضاربش ليا حوايج عاديين، ضارب الميطا لاكوس العيبات، فهمت راكم عارفين. ضارب ليا ميطاسيون تا هو داك بوزا والعيب شاري لي ب 15 اورو، صبر لي 15 اورو ديك بوز. راه هادشي علاش انا ما خلانيش نشري هذيك des modes d'origine على قبل بحال هكا تشريو d'origine مال سلاك والله تلقاهم هذا تفو. خصوصا في هاد لوركا كنت كنسحب لورك تاع الميري حتى من لورك اللي بات لي تفو مجموع في ارقام السباحات.